متعنا بأسماعنا وبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم عليك لمن اعتدى علينا وآذانا يا رب العالمين، اللهم خذهم أخذ عزيزا مقتدرا يا أرحم الراحمين. في أرض غزة وفي أفغانستان، اللهم انصرهم في العراق وفي
Before